السلام عليكم. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 3 من ليكزام ناسيونال 2007 لا سيسيون نورمال. ليكزرسيس هو هذا اللي قدامكم، فيه 3 تاع لي كيستيون. لا كيستيون الاولانيه فيها 0.5، الثانيه 1 بوين، والثالثه ولا كيستيون التاليه فيها حتى هي 1 بوين. وان شاء الله عما قريب غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 4 من ليكزام ناسيونال 2009. ونرجعو دابا ليكزرسيس 3. Donc, la première question, on a vérifié que pour tout x appartient à R sauf moins 1, on a l'égalité اسمها. Donc, أول حاجة اش غندير soit x un réel différent ولا sauf moins 1. علاش؟ لان كاينه في الدينوميناتور x بلس 1، دونك باش تكون ديك الكونتيتي مديفينيا ضروري خص يكون x ديفيرون دو موان 1. مزيان، نحاول ندير معكم بزاف هاد الفيريفيكاسيون بدو ميثود. الميثود الاولانيه اون x او كاري، ومن بعد شوفوا نتوما شنو هي اللي جاتكم مزيانه. دونك شوف اش غندير هنايا، غنمشي من هادي ونحاول نوصل لهادي. الا رديتو البال هنايا عندي x موان 1، معنى اخر راه سامبليفيت ب x بلس 1. اشنو غندير لديك x او كاري باش تولي فيها x بلس 1؟ شوفوا معايا شنو غندير. غنمشي لديك x او كاري غادي نقص منها 1. علاش؟ باش تعطيني هذيك ايدونتيتي روماركابل هي x موان 1 لو تو فاكتور تاع x بلس 1، وغادي نسامبليفي ب x بلس 1. ولكن هاد موان 1 ما كانش عندي، دونك خصني نزيدها كلشي على x بلس 1. مزيان، دوك عطينا هي x او كاري موان 1 على x بلس 1 بلس 1 على x بلس 1. شنو هي هادي واحد راه نقدر نكتبها هي واحد او كاري، دونك راه ايدونتيتي روماركابل هي x موان 1 لو تو فاكتور تاع x بلس 1 كلشي على x بلس 1. وما تنساوش هادشي. دونك هنايا غادي نسامبليفيو ب x بلس 1 مع x بلس 1، علاش؟ لان عندي هنا البرودوي. دونك غادي تبقى لنا هي x موان 1 بلس 1 على x بلس 1. دونك انا مشيت من هادي وصلت لهادي. نقدر ندير هنا الور هادي قال هادي. دوزيام ميثود بالزربه، غنمشي نبدا من هادي، نبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. on a x moins 1 plus 1 على x plus 1. غادي نحاول نرجع الدينوميناتور كوما. دوك عطاتينا هي x moins 1 فوا x plus 1 plus 1 كلشي على x plus 1. اللي ما فهمش انا شنو درت هادي، طبقت هاد القاعده دي a plus b sur c. شنو هي هادي؟ راه هي a c بلس b فوا 1 اللي هي b على c. هاد ليغاليتي ماشي تاع هادشي. مزيان، دوك اش غتعطيني هادي غتعطينا ايدونتيتي روماركابل هي x او كاري موان 1 او كاري بلس 1 كلشي على x بلس 1. تمشي لنا هادي مع هادي تبقى لنا هي x او كاري على x بلس 1. دونك لا ميثود الاولانيه مشيت من هادي لهادي، وفي لا ميثود الثانيه مشيت من هادي لهادي. شوفوا نتوما اللي عجبتكم. وهادشي بوغ توت اكس ابارتيان لار سوف موان 1. ندوز معكم دابا لا كيسيون الثانيه. في لا كيسيون الثانيه قالوا لي مونطري كو داك لانتيغرال راه كيساوي الالين تاع 3. montrant que l'intégrale de 0 à 2 تاع x au carré على x plus 1 d de x راه يتيكال شنو؟ ln de 3. مزيان، اش غندير هنايا؟ on a
l'intégrale de 0 à 2 تاع x au carré على x plus 1 d du x égale l'intégrale de 0 à 2. غادي نمشي نرومبلاسي هاد x au carré، غنرومبلاسيها، غنوتيليزي لا كيسيون الاولانيه. لا كيسيون الاولانيه شحال كتساوي ديك x درهم؟ كتساوي هادشي، هي كتبان لكم هنا، هي هادي اللي فايت درناها هنايا. مزيان، دونك غنرومبلاسي هادي بداكشي اللي فيريفينا في لا بروميير كيسيون. دونك عطاتنا هي x موان 1 بلوس 1 على x بلوس 1 هادشي كامل دي دو x. x موان 1 بلوس، وهاد الان نقدر نشوفها بحال هكا، هي x بلوس 1 بريم. مزيان، دونك باش نكالكولي دابا هاد لانتيغرال شنو خصني البريميتيف تاع هاد لا فونكسيون كامله، هاد لا فونكسيون هادي كامله. مزيان، يلا اشنو هي البريميتيف تاع x؟ حيت باش نحسب هاد لانتيغرال دابري لا ديفينيسيون تاع لانتيغرال، شوفوا شنو عندي دابا. عندي اف هي هادشي اللي اونتر بارونتيز. شحال كيساوي هاد لانتيغرال؟ كيساوي هي ليماج تاع البور الفوقاني موال ليماج تاع البور التحتاني، ولكن باش من فونكسيون بالبريميتيف تاع بتيت اف. حيت اشنو كتمثل هنا كرونت اف؟ هنا كرونت اف دابا باش نقلب غنحاول نلقى كرونت اف، نحاول نلقى يون بريميتيف تاع هادي. حيت هنا هاد اف هاد كرونت اف شنو كتمثل هنا؟ راه يون بريميتيف تاع اف على داك الانترفال اب. هذا هو الديفينيسيون تاع لانتيغرال. دونك البريميتيف تاع اكس او كاري راه هي تاع اكس او دي راه هي اكس او كاري على 2. البريميتيف تاع موان زان راه هي موان اكس. مزيان، وواحد الرومارك هنايا، ملي تكون شي فونكسيون كتكتب على شكل u بريم دو اكس على u دو اكس، شنو هي البريميتيف تاع هادي ولا يون بريميتيف تاع هادي؟ راه هي الالين تاع شنو؟ تاع لا فالور ابسولو تاع u دو اكس. مزيان، دونك غندير هنا بلوس. الا رديت في بال هاد الكونتيتي هادي راه كتكتب على هاد الشكل. دابا عندي u هي اكس بلوس 1، ها هي لا ديريفي الفوق وها هي u في الدينوميناتور. دونك شنو هي البريميتيف تاعها؟ هي الالين تاع شنو؟ تاع لا فالور ابسولو تاع اكس بلوس 1. مناش؟ من 0 حتى ل 2. مزيان، شنو غندير دابا؟ غندير دابا ليماج تاع 2 بار هاد لا فونكسيون كامله موال ليماج تاع 0. دونك نبدا بليماج تاع 2، غتعطينا هي 2 او كاري، 2 او كاري اللي هي 4 sur 2 موان 2 بلوس إلين تاع شحال؟ غتعطيني لا فالور ابسولو تاع 3 اللي هي 3 موان، وغندير البارونتيز، غندير دابا ليماج تاع 0. هنا غتعطينا 0 موان 0، وغتبقى ليا هنايا الإلين دو 1، الإلين تاع لا فالور ابسولو دو 1 و لا فالور ابسولو دو 1 راه هي 1. دوك عطاتينا هادي مشات، حيت علاش عطينا 2 موان 2 هادي مشات. هنا إلين دو 1 راه هي 0، غتبقى لي هنا إلين دو 3. الوغ احنا مونطرينا بأن لانتيغرال دو 0 à 2 تاع x au carré على x plus 1 دي دو x شحال كيساوي هذا؟ إلين دو 3. ونتمنى هادشي اللي درت هنا يكون مفهوم وواضح. ندوز معكم لا تخوازيام كيستيون. La troisième question, en utilisant une intégration par partie, montrez que
خصنا نمونطريو بأن l'intégral de 0 à 2 تاع x ln de x plus 1 d de x راه إيتيكال شنو 3 sur 2 ln de 3. مزيان. دوك نمشي معكم للفورميل تاع بار بارتي. الفورميل تاع بار بارتي هي هادي، نتمنى تكون كتبان لكم مزيان. غير هنايا عندي هنا الفاريابل هو اكس، وهنا في هاد الفورميل عندي الفاريابل هو تي، بحال تي بحال اكس بحال زد بحال. مزيان. دوك دابا هنا شنو خصني ندير هنايا؟ خصني هاد لا فونكسيون هادي، هاد لا فونكسيون اللي عندي هنا خصني نكتبها على شكل البرودوي تاع دو فونكسيون، خصني نكتبها على شكل البرودوي تاع دو فونكسيون. مزيان. خصني ناخد وحده هي او دو اكس، وخصني ناخد الاخرى هي في بريم دو اكس. دونك الى رديتو البال هنا راه عندي البرودوي تاع دو فونكسيون، عندي اكس وعندي الين تاع اكس بلس 1. دونك وحده خصني ناخدها او دو اكس حيت عندي هنا الفاريابل هو اكس، والاخرى خصني ناخدها هي في بريم دو اكس، ولكن ما غنعرفش هنايا فينا هي اللي غناخدها او دو اكس وفينا هي اللي غناخدها في بريم دو اكس. دونك هنا غنرجعوا لديك ديك اللعيبه تاع البيس. قلنا هاد ا كتعني لارك طونجونت، وانتم ما عندكمش هاد لا فونكسيون هاديك ان كتعني الالين، هاد بي لي بولينوم، او ليكسبونونسيال، وهاد اس كنقصدو بها لي فونكسيون تريغونوميتريك اللي كتعرفوا نتوما اللي عندكم السينوس والكوس والطونجونت. هاد البيس اش كيقول لك ملي كيكون عندك البرودوي تاع دو فونكسيون فينا هي اللي غتاخدها او، غتمشي في هاد لو سونس، ديك الاولى هي اللي غتاخدها او والثانيه هي اللي غتاخدها في بريم. دونك هنايا هاد اكس راها بولينوم وهاد الالين ها هي كاينه هنا. دونك فينا هي اللي غناخدها او، هي ديك الاولى في هاد لو سونس هي، دونك غناخد او دو اكس هي الالين، وغناخد ديك اكس هي في بريم. دونك غندير هنا بوزون ولا بوز ولا شي حاجه بحال هكا. دونك غناخدو او دو اكس، عندي هنا ال بي، دونك غناخدو او هي ال اللي هي الالين تاع شنو تاع اكس بلس 1. مزيان. وغناخدو في بريم دو اكس هي شحال؟ هي اكس. علاش خصني نبحث هنايا؟ الا رديتي البال في هاد الفورميل تاع بار بارتي خصني نلقى او بريم، دونك اول حاجه بعدا نمشي نحسب او بريم. دونك او بريم دو اكس لا ديريفي تاع هادي راه هي لا ديريفي تاع اكس بلس 1 اللي هي 1 على اكس بلس 1. مزيان. ردوا البال عافاكم، راه ماشي ديما هنا كنحطو واحد، راه غير هنا حيت عطاتنا لا ديريفي تاع اكس بلس 1 عطاتنا واحد. اشنو كنحطو هنايا نورمالمون؟ كنحطو لا ديريفي تاع هادشي اللي كاين لداخل اللي ابليكينا عليه الالين. وشنو غنحتاجو عاوتاني؟ هنا عندي في بريم، اشنو خصني غنحتاج هنايا؟ غنحتاج عاوتاني في، دونك هنا غادي نحتاج في. دونك هنا عندي في بريم، اشنو هي لا فونكسيون اللي غنديري بها وغتعطيني اكس بارمي لي فونكسيون اللي غنديري بها وغتعطيني اكس. من اخر شنو هي البريميتيف تاع اكس؟ هي اكس او كاري سور 2. مزيان. الوغ دابا غنطبقو بار بارتي. on trouve que l'intégrale من 0 حتى 2 تاع x ln تاع x plus 1 إيتيكال. يعني شنو كتقولنا فورميل تاع بار بارتي؟ شنو كندير هنايا؟ كندير البرودوي تاع لي فونكسيون اللي ما فيهمش بريم هما هادو. دونك غندير البرودوي تاع شنو؟ تاع هادو غتعطينا هي اكس او كاري سور 2 ln تاع اكس بلس 1. من ا تاع بي دابا عندي ا هي 0 وعندي بي هي 2.
شنو عندي هنايا؟ إلا رديتو البال كاينة واحد موان لانتيغرال من أ تال بي اللي هي في هاد الحالة من 0 تال 2. شنو كاين هنا؟ U بريم فوا في U بريم فوا في هادوك اللي يخرجوا لي هنايا. دوكا تعطينا هنايا x au carré sur 2 fois 1 على x plus 1 وما نساوش دي دو x. دونك سالينا مع الفورميل. دابا غندوزو للكالكول. مزيان دابا غنحسب هنايا. دوكا تعطينا هنا غندير ليماج تاع 2 موا ليماج تاع 0. نبدا بليماج تاع 2. دوكا تعطينا 2 او كاري اللي هي 4 سور 2 راه هي 2. دوكا تعطينا 2 إلين تاع شنو؟ تاع 2 بلس 1 اللي هي 3. مزيان موا ليماج تاع 0. ليماج تاع 0 غتعطينا هنا 0 فوا 0 اللي هي 0 موا. شوفوا معايا شنو غندير هنا. كاينه واحد 2 في الدينوميناتور ياك. هذيك 2 غادي نخرجها. غادي نطبق هاد لا بروبريتي هادي ولا هاد ملي كتكون شي لامدا نو ديبون با دو اكس نو ديبون با بداك الفاريابل اللي عندك في لانتيغرال. دابا لانتيغرال الفاريابل اللي عندنا هو اكس. الا رديتو البال ديك 1 سور 2 ما فيهاش اكس. دونك نقدر هي لامدا في هاد الحاله. هاد لامدا نقدر نخرجها لبرا. دونك عطينا شحال هي موان 1 سور 2. هذيك 2 هي خرجتها. لانتيغرال من 0 حتى 2 شحال غيبقى لنا هنا؟ غتبقى لنا هي اكس او كاري. اكس او كاري فوا 1 راه هي اكس او كاري على اكس بلس 1 وهاد 2 ها هي دي دو اكس. دوكا تعطينا هنايا هي 2 إلين 3 موا 1 سور 2. ولكن نردو معايا البال. عندك تمشي تبدا تحسب هادشي. هاد لانتيغرال هذا راه هو اللي حسبنا في لا دوزيام كيستيون. الا رديتو البال هذا راه هو هذا اللي حسبنا في لا دوزيام كيستيون هنايا. لا دوزيام هو هاد لانتيغرال هذا شحال كيساوي إلين 3. مزيان. دونك هنا غنحاول نرجع الدينوميناتور كوما. دونك غتعطينا هنا هي 4 سور 2 إلين 3 موا 1 سور 2 إلين 3. مزيان اللي هي غتعطينا 4 إلين 3 موا 1 إلين 3 راه هي إلين 3 كلشي على 2. دونك 4 إلين 3 موا 4 تفاحات ناقص تفاحة راه هي 3 هي 3 تاع التفاحات. دونك غتعطينا 3 إلين تاع 3 لو تو سور 2. وهادشي هو اللي قالو لنا مونطريو. عما قريب ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 4 من ليكزام ناسيونال 2009. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.